بدأت المشكلة بين يوسف ومحسن بعد ما رجعوا إلى المغرب. كانوا عايشين بفرنسا، كانوا عم يشتغلوا، ضلوا عايشين سوا بنفس المنزل، بقيوا شي 6 سنوات أصدقاء عمر زي الإخوة. لما رجعوا على المغرب رجعوا معهم شوية فلوس، قرروا أنهم يفتحوا بكازابلانكا، يفتحوا مقهى حلو يعني، تكلفوا عليه. كل واحد منهم حط تقريبا شي 75 ألف يورو، وفتحوا المقهى ومشي حاله المقهى ونجحوا، كانوا عم بيطلعوا فلوس والناس بتجي لهم، إلى أن يوسف تعرف على صديق آخر. بقى ما بعرف ليه، لسبب من الأسباب أنه صار في علاقة متينة مع هذا الصديق، وساءت علاقته مع صديق عمره محسن، وصارت هذه العلاقة تسوء إلى أن قرر محسن أنه يبيع حصته، لأنه قرف بده يبيع حصته. طبعا له حق الشفعة. يوسف اشترى الحصة ومحسن باعه إياها ب50 ألف يورو. طبعا محسن أخذ الفلوس، رجع هذه الحصة رجع باعها لصديقه الثالث اللي اسمه ياسين، باعها لياسين. صاروا يشتغلوا سوا هو وياسين، بس كان الشغل مختلف. يعني ما بعرف ياسين، هلا هو بيخبرنا عن ياسين، يمكن محسن بيعرف كمان عن ياسين. المهم انه بدأ المقهى يخسر، وصار تتراجع الأعمال، فلسوا، سكروا المقهى، سكر المقهى. طبعا رجع اختلف مع ياسين ومش عارف، انما وعي اليوم انه محسن كان صديق حقيقي وبحز عليه انه هالصداقه انتهت بيناتهم، واجا على برنامج مسامح كريم حتى يستعيد هذه الصداقه مع محسن. مش هيك؟ تتمنى. ليش وصلتوا لهون؟ رفيق السوء هو اللي كان هذا المشكل بيني وبين محسن. نعم. في لو دوبي دو ليستوار كنا عايشين في مونبولي فرنسا، وكنا في لو ميم ابارتومون، كنا كنشاركوا اي حاجه مثل ما قلت انا، مثل ما ذكرت. مزبوط يعني. انا رويت الخوت، كنتوا زي الاخوه اكثر من الخوت واتفقتوا ترجعوا على المغرب وتفتحوا المقهى. فتحتوا المقهى. كانت الفكره ديالي باش نرجعوا للمغرب. مين عرفك على ياسين؟ ياسين كنت كنعرفو قبل فاش كنت هنا في المغرب. نعم. قبل ما نمشي لفرنسا، قبل ما تمشي الى فرنسا، قبل ما نمشي لفرنسا كان الصديق ديالي هنا في المغرب. نعم. طاحت عليه الفكره علاش ما ندخلوش للمغرب، نديروا ان بروجي في بلادنا. ومحسن عجباتو الفكره حتى هو، قال لي نيت فكره مزيانه، ودخلنا للمغرب. نعم. وبدانا وكذا وهذا، وعملتوا القهوه وكان ماشي الحال. كافي غير خدمنا مزيان، كان عندنا لونيت زوين، كان كيبقى لنا اللونيت ديالنا زوين. اي ابخي انا عارف بين انا هو المشكل، انا المشكل من عندي انا. لما دخل بيناتنا ياسين كان رفيق السوء. ليش دخل بيناتكم ياسين؟ شو عنده ياسين يعني حتى بعدك عن محسن؟ كان كيجي عندي كيقول لي محسن عنده هبه عليك في الريستو، محسن عنده نظره زوينه عندك في الريستو كذا هذا. وانا فهمتيني، راك عارف كاين بعض المرات النفس كتلعب عليك. نعم. يا بخي كان ياسين ابري بعدين، بس خلينا نحكي عربي. ايه بعدين شو اللي حصل؟ بعدين انا ما بقيتش كنمشي للخدمه بزاف، نقول نوع من الكسل. محسن كان كيقوم بكل شيء. نعم. دخلنا في العام ونص الثانيه، الخدمه ما بقاتش كيف ما كانت، الخدمه ولات ناقصه، لانه كل الشغل صار على محسن. وانت مش عم تقوم بواجبك. انا خليت فيها بزاف، كيف ما كنقولوا حنا سهر يعني. سهر وهذه ياسين هذا كان بعض المرات كان كيجرني، كنا كنلعبوا القمار وداك الشيء. لعبت قمار. خسرت فيها فلوس وبديت كنتهرب شويه. وهذا ياسين اخذك على القمار؟ يا سيدي انا عملت اللي علي ووصلنا الدعوه الى محسن، خلينا نشوف اذا وافق انه يجي. اتمنى.
أستاذ جورج، حنا الآن كنتواجدوا بمدينة الدار البيضاء وبالضبط في ساحة محمد الخامس، ودابا غنمشيو باش غنتوجهوا عند السيد محسن صريح باش نسلموه الدعوة ديالو. أجيو معايا نشوفوا واش كاين. الو. وي السلام عليكم سيدي. وعليكم السلام. كلشي مزيان؟ الحمد لله. محسن صريح هذا؟ هي هو هذا. الا كان ممكن نعرفك واحد الدقيقه نتكلم معك لتحت. هو حضرتك. اوكي كي داير الله بخير؟ الحمد لله بارك الله فيك. انا رجاء السالي من برنامج جورج القرداحي. استاذ جورج تفضل واحد الدعوه ديال الحضور البرنامج ديالو جديد. البرنامج تفاجأتي، هذا برنامج جديد ديال الاستاذ جورج القرداحي، وان شاء الله ملي غتمشي تما نخليوه مفاجاه. ان شاء الله. هو فين هذا البرنامج؟ البرنامج كاين في مصر. داكور. وانت ما عليك غير تجمع الفاليز ديالك وتمشي. وهذا الشيء امتى؟ دابا هما اللي مكلفين بالطياره وبالاوتيل وبكل شيء، انت ما عليك غير تمشي تشارك معاهم في البرنامج. ان شاء الله. وبخصوص يعني ما عرفتش يعني شنو باغيين هما غيفهموك كل شيء، انت ما عليك غير تكون قابل بالدعوه ديالهم. ان شاء الله. ان شاء الله خويا. ان شاء الله. ميرسي لاله. شكرا لاله. القصة اللي معنا الآن أبطالها من كازابلانكا الدار البيضاء من المغرب. معنا يوسف ودعونا محسن موجود في الخارج، ناطر أنه نعطي إشارة حتى يواكبوه إلى استوديو. طبعا هو موجود بالغرفة المعزولة، مش سامع ولا شيء عم بيصير بهالاستوديو. يوسف مشكلته مع محسن بدأت من بعد ما اختلفوا بالمقهى اللي فتحوه مع بعضهم، وبعدين فلس المقهى، وهلا روينا الحكايه من البدايه. جاي يوسف بعد فراق له تقريبا شي سنه ونص، جاي يعتذر من محسن ويحاول يرجع الصداقه اللي كانت قائمه بينه وبين محسن عندما كانوا عايشين بفرنسا. ضلوا عايشين 6 سنين بمنزل واحد، يعني كانوا زي الاخوه. بقى محسن بالانتظار، خليه يتفضل محسن. اهلا محسن. اهلا، السلام عليكم حبيبي، كيفك؟ اهلا وسهلا فيك. طمنا عنك. سافا انتم شو اخباركم؟ الحمد لله صافا ماشي الحال. انت اخذ على الفرنسي بعدك لانك انت عايش بفرنسا، وبالمغرب تحكي فرنسي ولا مغربي؟ نص نص. اهلا وسهلا فيك محسن، شرفتنا على البرنامج، بشكرك انك جيت منك عارف شو فيه. نورتنا حبيبي، شكرا. طمني كيف الامور معك؟ الحمد لله. يعني الحياة ماشي وكل شيء تمام الحمد لله. ما تزوجت؟ تزوجت؟ الساعة مازال. تزوجت ولا لسه؟ لا لسه. مازال. ناوي؟ ان شاء الله. ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله. كيف عايش مع الاهل؟ يعني عايش معهم يعني. نعم. الوالد والوالدة موجودين؟ شو عندك اخوة واخوات؟ عندي اختي، عندي اللي معايا دابا معنا في الدار، اما الاخوه اللي مزوجين ايه. عندي رجاء، جمال. بنات كلهم ستات يعني تزوجوا؟ لا كاين جوج يعني بنات؟ لا دراري، دي غارسون. دي غارسون، اثنين صبيان، ولدين وبنت. وبنت. يا سيدي الله يوفقكم. اللهم امين. يمكن عم تتساءل بينك وبين نفسك وقبل ما توصل على الاستوديو مين ممكن يدعيك على البرنامج؟ انا دعوتك طبعا، بس شرف لي. بس هو في الحقيقه شخص طلب مني ان ادعوك. عارف؟ ايه، لذلك يعني اكيد هذا الشخص انت بتعني له، مش انه شخص ما بيعرفك، شخص بيعرفك وانت بتعني له. بتحب تعرف من هو؟ يا ريت تطلع بهالشاشه.
محسن لا غادي تفضل. نمشي. نحكي انا وياه. لا خليني احكي معك. تفضل محسن. لا هو اللي داعيني. لا انا داعيك مش هو. لا واش هو اللي داعيني؟ لا انا داعيك. هو فرجيك صورته هقول لك شو هذا ما القصة. خصنيش هذا ما خصنيش نشوفه. لا ابدا. طب خليك اقعد شوي. اجلس حبيبي، ولو بطلتك الحلوه والجميله ما تزعل. ما بدي ما يعني كنت لا، بالاول أنت- اسمع لما دخلت مبتسم كنت حلو، بس لما هيك كشيت لا خليك ارجع ابتسم. خلينا نحكي. هذا يوسف. لا حيت انا دابا ما غاديش نحكي. خليني اكمل. هذا يوسف، وانت عشت انت وياه بفرنسا 6 سنوات ببيت للأسف. واحد. للاسف. دوماج والله دوماج حيت هذا ماشي راجل. إيه. هذا ماشي راجل. هذا انت داعيني انا غادي ندير لك الشوه اليوم، غادي نبين لك الصوره الحقيقيه ديالك. انت ماشي راجل. محسن خليني اقرا لك خليني اقول لك الرساله اللي بعت لك اياها حبيبي. بس خليني اقرا لك الرساله وبعدين امشي اذا بدك. شوف هذا الشاب عم بيعبر بالرساله عن اسفه وعن ندمه. ما خاصوش يندم. ريغريت. ما خاصوش يندم حيت هذاك الشيء اللي دارو ما غاديش يتحسب عليه حتى اليوم القيامه. ما غاديش يتحسب عليه دابا. نسيته انت يعني خلاص. لا ماشي ناسي. العافيه اللي فيا انا لداخل ما عمرها غادي تنسى داك الشيء اللي دار. هذا حول لي حياتي 180 درجه باش حولها 180 درجه. كنت عايش انا تما عايش مرتاح. نعم. خدام. نعم. بلا سيرونس بلا سيريسيس بكل شيء. عطاني فكره دمرات لي حياتي. ايش الفكره؟ فكره ديال المشروع. مشروع. فكره ديال المشروع. مشروع المطعم. مشروع مقهى يعني. المقهى بس كان ماشي المقهى. ما كانش شغال. كان ماشي. وليش بعدين فشلتوا؟ هذا ماشي بنادم. هذا ماشي ديال الشركه، ماشي ديال العشره، ماشي ديال والو. هذا كيعرف غير يضيع الفلوس، كيعرف غير يشتت الفلوس، كيعرف غير يمشي يضحك مع اصحابه. ما باغيش يدير حياته، ما باغيش يدير اسره ويدير حياته. انا ضيعني معاه. أنا لا ان شاء الله بترجع ما بيضيعك. ما حدا بيضيعك. انت رجال ما بتضيع. بس بعت لك رساله لازم اقرا لك اياها وبعدين انت قرر. بيقول لك صديقي الغالي محسن، لا يعرف المرء قيمة ما لديه إلا حين يفقده. عرفتك في الغربة وكنت خير رفيق لي، وحين عدنا إلى الديار كنت أفضل صديق وشريك يساعدني على أن أكون أفضل. لكني نسيت كل هذا باندفاعي، وبدلا من أن أحافظ عليك وأساعدك صرت عبئا عليك، وتركت نفسي لصديق سوء استغل طيشي ليفرقنا عن بعضنا. حين لم أحافظ عليك كان عدلا أن أفقد كل شيء وصلت إليه، وأن أدفع ثمن تفريطي فيك. علمتني الكثير ونحن معا، وحين ابتعدت عنك تعلمت من غيابك أكثر، ولما تعاملت مع غيرك عرفت أنك كنت الصديق الحقيقي في حياتي. محسن، أعترف أني ظلمتك وأعتذر لك أمام الناس جميعا، وأرجوك أن تعطيني فرصة لأستعيد صداقتنا الغالية، وأرجوك أن تسامحني، والمسامح كريم. هذا البرنامج اسمه المسامح كريم محسن. Ça m'intéresse pas. Il m'a piqué sur le dos ce mec-là. يعني بالعربي انه هو مش مهتم بالموضوع لانه طعنوا في ظهره. طعنك في ظهرك مزبوط ونحن نعترف بذلك. انا عرفت القصه كلها. لا غير باش نشرح لهاد الناس هادو. يعني هاد خليك قاعد، خليك سامعك والله. هاد الشخص هذا ماشي ديال العشره وماشي ديال والو. يعني صحاب يعني صحاب كيكونوا خوت، وهذا كان كيمثل عليا خويا. تعال شوي يعني ودا لي فلوسي ودا لي كل شيء. اقعد شوي. ودا لي فلوسي ودا لي كل شيء. انا حنحكي كل شيء. لا بدي اتاسف على اللي حصل قبل شوي لانه ما كنا متوقعين يصير هالشيء. محسن ما قدر يكتم غيظه، اندفع. بس على كل حال بتصير ان شاء الله تكون هيدي مقدمه للصلح وللتسامح. يوسف، انا بدي اعتذر منك. انا سالتك بالاول، انا سالتك قلت لك شو بتتوقع من محسن،
قلت لي محسن قلبه طيب وعصبي شوي، بس كنت واثق انه بيتذكر الماضي. قلت لا لي ما كنتش كنظن غادي نوصلوا بحال هذا النيفو هذا، ما نظنش. كنتوا تتخانقوا لما كنتوا شركاء مع بعض؟ ما وقع بحال ما وصلتوا هذا للايادي؟ النيفو هذا كاع. بس هو تعبان منك، ما تعبان هو. انت اذيته كثير يا يوسف، وهلا اني جاي تطلب منه السماح. يا ريت انا بدي محسن يعني ما كنت متوقع منك هالشيء. على كل حال لا على كل حال كانت مفاجأة لك انك تشوفه بالاستوديو. انا شافك مصفر. روق، خفف توترك، بدنا نحكي بعقل. هلا الشاب اجى من المغرب وطلب يدعوك، كان قادر ينساك كمان، بس هو معتبر انك انت صديقه، وفي عنده رجع ندم. تعرف كل انسان بيندم، كل انسان يخطئ ثم يحاول العودة عن خطأه. عم تفهمني؟ هادشي ما ينفعوش فيه، لان هذا لا ما غينفعني لا انا لا هو. طيب حيت هو طيب خلص. هذاك الشيء اللي داروا خرج على 5 سنين ولا 6 سنين ديال الخدمه. فاذا خرج عليها. ليك هو حاول، قرأت لك رسالته ورسالته ما أثرت فيك، بس هو حاول، قام بمبادرة واعتبر انه يمكن انت تكون قلبك طيب وترجع الى شعور الصداقة الماضي. هلا وصلنا لهون، وقمت بسيطة ضربته بس لا بقى تعيدها، لانه كنت قتلته للزلمة، بقى لا بقى تعيدها. شوي ديزولي بور لو، معلش ديزولي، يعني هو متأسف على اللي حصل. هلا نحن وصلنا لهون، فشيت خلقك. انا بقدر اقول انك فرغت غضبك. انا عارف اللي فيه، انا ما غاديش تطفي حتى شي حاجه، داك الشيء يا اللي دار سيدي لي انا هو بعتذر منك، جبناك مش عارف انت شو فيه. هلا هالانسان بيعني لك شيء بعد؟ هل يعني لك شيئا؟ هل ممكن ترجع مثلا تفكر بصداقتك السابقه معه وترجع له صديق؟ لا ما يمكنش حيت ماشي واحد دار لك شي حاجه غير بسيطه، واحد دار لك حاجه كبيره، يعني كبيره اللي غيرت لك حياتك، خسرك فلوس. يعني كتكون حياتك غاده صحيح. في واحد الاتجاه وكترجع تمشي في اتجاه بس هو اخر. ليك انا بس خليني اقول لك شغله محسن وانت بتفهم. راح هو في طريق السوق، يعني هذا تعرف على واحد واخذوا وعرفوا على القمار، صار يلعبوا قمار، عرفت كيف؟ يلعبوا ورق وقمار وجامبلينج، بعدين مشي بطريق وبعدين اهمل الشغل، هو دفع الثمن. هلا هو خسر، ماشي دفع الثمن، انا دفعته، وانت دفعته. هذا الشيء اللي داروا هو دفع، خسر راسو، خسرني انا، خرج على راسو، خرج عليا حتى انا. خسرك. طيب يعني المشاكل اللي كيديرها هذا السيد هذا راه ما عليهاش، هو واحد كيأذي راسه. اش تتسنى منه؟ صحيح. اش تتسنى منه واحد كيأذي راسه؟ يعني واحد كيمشي للقمر ويلوح فلوس حلال، اش تتسنى منه؟ ياما بهالدنيا في ناس بيغلطوا، ياما في ناس يخطئون. مشي يلوحهم في يعني صحيح. تعبوا، راح تعبكم، تعبك وتعبوا، حطهم بالقمار وبالسهرات، سواري بالسهرات. يوسف يعني معلش، هلا انت وعيت من الضربه، فيك ترجع تحكي له كلمتين لمحسن اذا بدك. قول على صوت عالي خليه يفهم. محسن هيدي فرصه لإلك، قل له ليش جيت لهون، واحكي له بصراحه بوضوح. انا اليوم جيت عندك باش نقول لك تسمح لي، ولكن هادشي اللي وقع دابا ما كنتش كاع ديرو لا على البال ولا على لا باش نتفاهموا، واش تفاهموا على واحد الحاجه، غير اسمع باش تفهم. مشيتي عند امين قلتي لي هذا كنت كنشربو وكنت كنوكلو وكنت مسكنو في فرنسا. هادشي واش كاين؟ هادشي كامل كاين. كنت كتصرف عليا، كتوكلني، كنت كتشربني. ما كايناش هاد الهضره هادي كاع. كيفاش ما كايناش؟ وهو جا عندي قالها لي في فمو. ما كايناش هاد الهضره. ما يكذبش عليا، ما يكذبش عليا، قالها لي في فمو، قال لي انت قلتي ليه انت كنتي كتشربني وتوكلني وتسكنني. سيدي الله يخلف عليك. محسن هضرنا ودوينا هادشي ما هضرناش فيه حنا كاع، هادشي ما هضرناش فيه، هادشي كيجيو يقولوا لي الدراري، كيجيو يقولوا لي الدراري ايوس. طيب هادشي انا ماشي كنقولوا انا، انت راك عارف وقلتيه ليه، انت راك عارف. هو جا عندي قال لي يا يوسف، قال لي كنتي كتوكلني وتشربني ياك اسيدي. ما تصدق كل شيء. واش كتخلصني واقيلا مخدمني وكتخلص. يقول لي بغا محسن، اللي عنده فمو راه يقول لي بغا. واش يقول لي بغا؟ كيفاش يقول لي بغا؟ وانت كتقول ماشي غير واحد، قلتها ل 70 د الخلق، قلتها لكل شيء. دابا بقى عندك 100 دار صافي قلت لك انا
كتهضر فيا. انا نعرفوا دابا هادشي كامل اللي درتي ما بقاش قادك. محسن خليني اساله انا سؤال، انت قلت له لهذا امين انه انت كنت تاكله وتشربه ما كاينش هذا الحوار كونفرساسيون، ما كايناش ما حكيتوش؟ ما كايناش. المشكل اللي عندي مع محسن هو ياسين، هو هذا هو البروبليم اللي عندنا هنا، هو طيب ياسين. بس انت عم بيقول انك تكلمت عليه انك انت بفرنسا ما كايناش هذا الكونفرساسيون، بتسكنه بتاكله بتشربه. ما كايناش هذا الكونفرساسيون هذه، هيدي اخذ على خاطره منها كمان. ما قلتش انت هالكلام؟ ما كاينش هذه الهضره هذه، ما كانش ما حكي هالكلام. تسمع الكونفرساسيون هذا، ما حكي هالكلام يا محسن، ما حكي. انت ليك لا انا قال له تسمع الآية الكريمة: وإذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. لا ولكن يجيك 7 الناس ولا 8 الناس نفس الهضره كتقال، 8 الناس نفس الهضره كتقال، هذا كيقولها هذا كيقول نفس الهضره، يعني 8 الناس كلهم عليه. تعرف في مثل عندنا بالمشرق العربي بيقول: توقع البقرة وبيكتروا السلاخين. لما يصير في خلاف بيدخلوا كل الناس، كل واحد بيصير يجيب خبر وبيصيروا يكبروا الخلاف. الناس بينبسطوا انه يكون في خلافات بين الاخرين، بيبقوا يمكن عن حسد، يمكن ناس محسودين منك. هذا امين محسود منك ومنه لما كنتوا عاملين الكافيه وماشي الشغل، ايش يخبر؟ انا ماشي شغلي، انا يدوي يقدر يعطينا هادشي ساعه، اعطيني شي ساعه اخويا، اعطيني هادشي ساعه، رجع اللور شويه محسن، اعطيني هادشي ساعه. ايش قلت له؟ رجع اللور شويه، يعطيك شو؟ اعطيني هادشي ساعه يبعد مني. محسن ما بدك اياه، محسن خلص رجع اللور شويه محسن، رجع اللور شويه. حنا انا وياه يعني كافحنا، يعني السنين ما خرجناش كاع. طبعا ما كناش نخرجوا، انا ما كنتش كنسهر، ما كنتش كنخرج. انا بعرف شو الشغل، يعني كنت الخدمه، شو الشغل بالغربه يعني كو دو ترافاي، يعني ما كاينش لا هادي لا هادي، لا لوح فلوس لا لا لا, لا والو. يعني جمعت هذيك البركه، ديك البركه قلت يلاه مرحبا سيدي انت صاحبي، مرحبا يلاه نمشيو نديروا هذا المشروع، نسترزقوا الله في بلادنا، يعني نكون وحده والدينا. تخرج على كل شيء، تخرج على كل شيء. بحال تعرف في قصيده الشاعر الانجليزي كيبلينج إف، اللي بيقول لابنه انه يا ابني اذا عرفت كيف توقع وترجع توقف بتكون ساعتها رجل. لازم تكون هيك. الحمد لله. الحمد لله انا يعني واقف، يعني الحمد لله كان يعني خدام، يعني كنجيب سيارات من الفواتور من الاوروب كنبيعهم في. لا ماشي يعني. هلا خلينا نرجع لموضوعنا احسن ما نطول الحديث. انا انا بحب انه الناس تتسامح والناس ترجع لبعض، بس لما يكون في امور مثلا في عائق، ما في حقيقه، يعني ما في شيء صادق بالقلب، احسن ما يصير في صلح. بس اذا انت بتشعر انه فيك تسامحوا وفيكم ترجعوا تبنوا هالعلاقه شوي وشوي، ترجعوا زي ما كنتوا، لانه كافحتوا سوا بفرنسا وعشتوا سوا بنفس المنزل واكلتوا نفس الشيء وتقاسمتوا الرغيف الخبز، بقى فيك تقاسمتوا الباجيت بفرنسا، مش هيك؟ بقى اذا بتحب تسامحوا ما بدي اضغط عليك، فكر، معك 30 ثانيه فكر. والله انت الله يسامحك يا يوسف، انت الضرب اللي عملته ما بينعمل. ايه محسن جورج، انا ما كنكذبش، ايه كذوب ما عنديش. نعم برافو عليك. يعني هو كذاب كذاب بس يعني هيك تغير. كذاب، لا كذاب يعني الواحد كذاب ما يمكنش تصالح معاه ولا تصاحب معاه ولا تخرج معاه. انا هو عارفني، يعني عارفني انايا الكذوب ما عنديش معاه. واش الواحد كيكون كيدير شي حاجه وكيجي عند صاحبه كيقول ليه لا راه كاينه، مخبعه غير هنا، راه لي اوراق الضريبه، يعني لي فينيت ديال المحل، هما هنا، هما مخبعينها هنا، نعطيهم لك غدا، نعطيهم لك بعد غدا، نعطيهم لك بعد غدا. يعني انايا تنشوف هذا السيد هذا فين باغي يوصل بهذا الشيء، يعني ونرجع نتصالح معاه، هو كيكذب عليا ونرجع. انا مش عم بضغط عليك، انا عم بسالك فيك قادر حابب بتقول انا بسامحه والمسامح كريم، مش قادر قول لي بعتذر، شفناكم على خير يا جماعه، بتودع هالجمهور وبترجع مطرح ما كنت. ما نكذبش عليك، ما غاديش نرجعوا كيف ما كنا، انا نسامح. نعم. يعني على وجهكم نسامح، اذا بتسامحوا ماشي نسامح، هيدي يعني اخلاق منك كبر يعني وعلى وجه تمه، يعني مو كنعرفها، يعني ظريفه. بس اذا سامحتوا بدك تساعدوا معنويا، توقف جنبه، لانه هو
اذا كان بيكذب تساعده حتى ما يكذب، اذا كان بيلعب قمار تساعده حتى ما يلعب قمار، اذا بدك تكون صديقه. كما قلت لك انا نقدر نسامحه ولكن ما نقدرش نثيق فيه. ما لازم تثق فيه. مالوغوزمون ما نقدرش نثيق. ما لازم تثق فيه. لا، ما بقول لك اللي بيسامح ما بينسى، بتسامح بس ما بتنسى. فاذا انت بدك تسامحه. نسامح. والمسامح كريم. خلاص؟ يلا. الحمد لله. خليك خلينا انت طيب، بس لا تكون بقى طيب على طول، كون حذر دائما. لا هو علمني. ايه وتعلم هذه. لا علمني. ليك علمني ما عمري ندير ثقه في شي واحد. هلا خوتي ما كنديرش فيهم ثقه ده. انا بدي اقول لك شيء، في مثل بيقول الحجر اللي ما بيقتلك بيقويك، يعني الضربه اللي ما بتقتلك بتقويك. هو علمك. يلا تعال تعال، مش حيضربك بقى، تعال. خلص اكلت الضربه. رجعتي لي رجلي ولا بتخوف؟ ليك اثنينكم اخطأتوا، بس هو الاخطأ. لا، والخطأ هذا اثنينكم بتتعلموا منه. هو لازم يتعلم انه مش دائما بيلاقي صديق مثل هذا الصديق، وعرف وهو ندمان. وانت تعلمت هلا انه مش لازم تثق، لا يجب ان تثق بكل شيء ولا بحدا. علمني ما نثقش شي واحد. وانتبه وكون صاحي وواعي، والحياه قدامكم، اثنينكم شباب، الله يوفقكم ترجعوا سوا الى الدار البيضاء. لا تضربوا برا بقى. يلا شكرا. يلا شكرا لك. كله دير بالك منه. انا ما كنت مصدق انه رح بيسامحوا، اصلا ما كنت شد عليه لحتى يسامح، لانه بهيك حالي ما بضغط وما لازم يسامحوا. كان على كل حال هو الشاب بين انه قلبه كبير وقلبه ابيض وطيب. الله يوفقه. الى اللقاء مع المسامح كريم. بدأت المشكلة بين يوسف ومحسن بعد ما رجعوا إلى المغرب. كانوا عايشين بفرنسا، كانوا عم يشتغلوا، ضلوا عايشين سوا بنفس المنزل، بقيوا شي 6 سنوات، أصدقاء عمر زي الإخوة. لما رجعوا على المغرب رجعوا معهم شوية فلوس، قرروا إنهم يفتحوا بكازابلانكا، يفتحوا مقهى حلو، يعني تكلفوا عليه. كل واحد منهم حط تقريبا شي 75,000 يورو، وفتحوا المقهى ومشي حاله المقهى ونجحوا، كانوا عم بيطلعوا فلوس والناس بتجيلهم، إلى أن يوسف تعرف على صديق آخر. بقى ما بعرف ليه، لسبب من الأسباب أنه صار في علاقة متينة مع هذا الصديق، وساءت علاقته مع صديق عمره محسن، وصارت هذه العلاقة تسوء إلى أن قرر محسن أنه يبيع حصته، لأنه قرف بده يبيع حصته. طبعا له حق الشفعة. يوسف اشترى الحصة، ومحسن باعه إياها ب50,000 يورو. طبعا محسن أخذ الفلوس، رجع هذه الحصة رجع باعها لصديقه الثالث اللي اسمه ياسين، باعها لياسين. صاروا يشتغلوا سوا هو وياسين، بس كان الشغل مختلف. يعني ما بعرف ياسين، هلا هو بيخبرنا عن ياسين، يمكن محسن بيعرف كمان عن ياسين. المهم انه بدأ المقهى يخسر، وصار تتراجع الأعمال، فلسوا، سكروا المقهى، سكر المقهى. طبعا رجع اختلف مع ياسين ومش عارف، انما وعي اليوم انه محسن كان صديق حقيقي وبحز عليه انه هالصداقه انتهت بيناتهم، واجا على برنامج مسامح كريم حتى يستعيد هذه الصداقه مع محسن. مش هيك؟ تتمنى. ليش وصلتوا لهون؟ رفيق السوء هو اللي كان هذا المشكل بيني وبين محسن. نعم. في لو دوبي دو ليستوار كنا عايشين في مونبولي فرنسا، وكنا في لو ميم ابارتمون، كنا كنشاركوا اي حاجه. مثل ما قلت انا، مثل ما ذكرت مزبوط، يعني انا رويت الخوت، كنتوا زي الاخوه.
اكثر من الخوت واتفقتوا ترجعوا على المغرب وتفتحوا المقهى، فتحتوا المقهى. كانت الفكره ديالي باش نرجعوا طيب للمغرب. مين عرفك على ياسين؟ ياسين كنت كنعرفو قبل فاش كنت هنا في المغرب. نعم. قبل ما نمشي لفرنسا. قبل ما تمشي الى فرنسا. قبل ما نمشي لفرنسا كان الصديق ديالي هنا في المغرب. نعم. طاحت عليه الفكره علاش ما ندخلوش للمغرب نديروا ان بروجي في بلادنا، ومحسن عجباتو الفكره حتى هو قال لي فكره مزيانه، ودخلنا للمغرب. نعم. وبدانا وكذا وهذا. وعملتوا القهوه وكان ماشي الحال. كافي غيسطو خدمنا مزيان، كان عندنا لونيت زوين، كان كيبقى لنا اللونيت ديالنا زوين. اي ابخي انا عارف بين انا هو المشكل، انا المشكل من عندي انا. لما دخل بيناتنا ياسين كان رفيق السوق. ليش دخل بيناتكم ياسين؟ شو عنده ياسين يعني حتى بعدك عن محسن؟ كان كيجي عندي كيقول لي يا محسن عنده هبه عليك في الريستو، محسن عنده نظره زوينه عندك في الريستو كذا هذا. وانا فهمتيني راك عارف كاين بعض المرات النفس كتلعب عليك. نعم. يا بخي كان ياسين ابري بعدين، بس خلينا نحكي عربي. ايه بعدين شو اللي حصل؟ بعدين انا ما بقيتش كنمشي للخدمه بزاف، نقول نوع من الكسل. محسن كان كيقوم بكل شيء. نعم. دخلنا في العام ونص الثانيه، الخدمه ما بقاتش كيف ما كانت، الخدمه ولات ناقصه لانه كل الشغل صار على محسن. وانت مش عم تقوم بواجبك. انا خليت فيها بزاف كيف ما كنقولوا حنا سهر يعني. سهر وهذه ياسين هذا كان بعض المرات كان كيجرني، كنا كنلعبوا القمار وداك الشيء. لعبت قمار. خسرت فيها فلوس وبديت كنتهرب شويه. وهذا ياسين اخذك على القمار؟ يا سيدي انا عملت اللي علي ووصلنا الدعوه الى محسن، خلينا نشوف اذا وافق انه يجي. اتمنى. بالعربي انه هو مش مهتم بالموضوع لانه طعنوا في ظهره. طعنك في ظهرك مزبوط ونحن نعترف بذلك. انا عرفت القصه كلها. لا غير باش نشرح للناس هادو يعني هاد خليك قاعد، خليك سامعك والله. هاد الشخص هذا ماشي ديال العشره وماشي ديال والو، يعني صحاب كيكونوا خوت، وهذا كان كيمثل عليا خويا. تعال شويه يعني ودا لي فلوسي ودا لي كل شيء. اقعد شويه. ودا لي فلوسي ودا لي كل شيء. انا حنحكي كل شيء. لا بدي اتاسف على اللي حصل قبل شوي لانه ما كنا متوقعين يصير هالشيء. محسن ما قدر يكتم غيظه، اندفع. بس على كل حال بتصير ان شاء الله تكون هيدي مقدمه للصلح وللتسامح. يوسف انا بدي اعتذر منك. انا سالتك بالاول، انا سالتك قلت لك شو بتتوقع من محسن؟ قلت لي محسن قلبه طيب وعصبي شوي، بس كنت واثق انه بيتذكر الماضي. قلت لي لا ما كنتش كنظن غادي نوصلوا بحال هذا النيفو هذا، ما نظنش. كنتوا تتخانقوا لما كنتوا شركاء مع بعض؟ ما وقع بحال ما وصلتوا للايادي؟ هذا النيفو هذا كاع. بس هو تعبان منك. ما تعبان هو، انت اذيته كثير يا يوسف، وهلا اني جاي تطلب منه السماح. يا ريت انا بدي محسن يعني ما كنت متوقع منك هالشيء. على كل حال لا على كل حال كانت مفاجأة لك انك تشوفه بالاستوديو. انا شافك بصفر. روق، خفف توترك. بدنا نحكي بعقل. هلا الشاب اجى من المغرب وطلب يدعوك، كان قادر ينساك كمان، بس هو معتبر انك انت صديقه، وفي عنده رجع ندم. تعرف كل انسان بيندم، كل انسان يخطئ ثم يحاول العودة عن خطأه. عم تفهمني؟ هادشي ما ينفعوش فيه، لان هذا لا ما غينفعني لا انا لا هو. طيب حيت هو هذاك الشيء اللي دارو خرج على 5 سنين ولا 6 سنين ديال الخدمه. فاذا ليك هو حاول، قرأت لك ورسالته ما اثرت فيك، بس هو حاول، قام بمبادرة واعتبر انه يمكن انت تكون قلبك طيب وترجع الى شعور الصداقة الماضي. هلا وصلنا لهون، وقمت بسيطة ضربته، بس لا بقى تعيدها لانه كنت قتلته للزلمة. لا بقى تعيدها.
شوي ديزولي بور لو. معلش ديزولي، يعني هو متاسف على اللي حصل. هلا نحن وصلنا لهون، فشيت خلقك، انا بقدر اقول انك فرغت غضبك. انا عارف اللي فيه، انا ما غاديش تطفي حتى شي حاجه، داك الشيء يا اللي دار سيدي لي انا هو بعتذر منك، جبناك مش عارف انت شو فيه. هلا هالانسان بيعني لك شيء بعد؟ هل يعني لك شيئا؟ هل ممكن ترجع مثلا تفكر بصداقتك السابقه معه وترجع له صديق؟ لا ما يمكنش، حيت ماشي واحد دار لك شي حاجه غير بسيطه، واحد دار لك حاجه كبيره، يعني كبيره اللي غيرت حياتك، خسرك فلوس، يعني كتكون حياتك غادا صحيح واحد الاتجاه وكترجع تمشي في اتجاه بس هو اخر. ليك انا بس خليني اقول لك شغله محسن وانت بتفهم. راح هو في طريق السوق، يعني هذا تعرف على واحد واخذوا وعرفوا على القمار، صار يلعبوا قمار، عرفت كيف؟ يلعبوا ورق وقمار وجامبلينج، بعدين مشي بطريق وبعدين اهمل الشغل، هو دفع الثمن. هلا هو ماشي خسر، دفع الثمن انا دفعته، وانت دفعته. هذا الشيء اللي داروا هو دفع، خسر راسو خسرني انا، خرج على راسو خرج عليا حتى انا. خسر. طيب يعني طيب يعني هلا. المشاكل اللي كيديرها هذا السيد هذا راه ما عليهاش، صحيح. هو واحد كيأذي راسه، اش تسنى منه؟ صحيح. اش تسنى منه واحد كيأذي راسه؟ يعني واحد كيمشي للقمر ويلوح فلوس حلال، اش تسنى منه؟ ياما بهالدنيا في ناس اش تسنى منه؟ بيغلطوا، ياما في ناس يخطئون، يمشي يلوحهم في يعني صحيح. تعبوا، راح تعبكم، تعبك وتعبوا، حطهم بالقمار وبالسهرات، سواري بالسهرات. يوسف يعني معلش، هلا انت وعيت من الضربه، فيك ترجع تحكي له كلمتين جورج. احنا الان كنتواجدوا بمدينه الدار البيضاء وبالضبط في ساحه محمد الخامس، ودابا غنمشيو باش غنتوجهوا عند السيد محسن صريح باش نسلموه الدعوه ديالو. اجيو معايا نشوفوا واش كاين. الو وي السلام عليكم سيدي. وعليكم السلام. كلشي مزيان؟ الحمد لله. محسن صريح هذا؟ هي هو هذا. الا كان ممكن عافاك واحد الدقيقه نتكلم معك لتحت. هو حضرتك. اوكي كي داير بخير؟ الحمد لله بارك الله فيك. انا رجاء الثاني من برنامج جورج قرداحي. استاذ جورج استاذ واحد الدعوه ديال الحضور البرنامج ديالو استاذ. البرنامج فاجأتي، هذا برنامج جديد ديال الاستاذ جورج قرداحي، وان شاء الله ملي غتمشي تما نخليوه مفاجاه. ان شاء الله. هو فين هذا البرنامج؟ البرنامج كاين في مصر. داكور. وانت ما عليك غير تجمع الفاليز ديالك وتمشي. وهذا الشيء امتى؟ دابا هما اللي مكلفينك بالطياره وبالاوتيل وبكل شيء، انت ما عليك غير تمشي تشارك معاهم في البرنامج. ان شاء الله. وبخصوص يعني ما عرفتش يعني شنو باغيين هما غيفهموك كل شيء، انت ما عليك غير تكون قابل بالدعوه ديالهم. ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. ميرسي لاله. شكرا لاله. القصة اللي معنا الآن أبطالها من كازابلانكا الدار البيضاء من المغرب. معنا يوسف ودعونا محسن موجود في الخارج، ناطر أنه نعطي إشارة حتى يواكبوه إلى استوديو. طبعا هو موجود بالغرفة المعزولة، مش سامع ولا شيء عم بيصير بهالاستوديو. يوسف مشكلته مع محسن بدأت من بعد ما اختلفوا بالمقهى اللي فتحوه مع بعضهم، وبعدين فلس المقهى، وهلا روينا الحكايه من البدايه. جاي يوسف بعد فراق له تقريبا شي سنه ونص،
جاي يعتذر من محسن ويحاول يرجع الصداقة اللي كانت قائمة بينه وبين محسن عندما كانوا عايشين بفرنسا. ضلوا عايشين 6 سنين بمنزل واحد، يعني كانوا زي الإخوة. بقى محسن بالانتظار، خليه يتفضل محسن. اهلا محسن. اهلا، السلام عليكم حبيبي، كيفك؟ اهلا وسهلا فيك. طمنا عنك. سافا انتم شو اخباركم؟ الحمد لله صافا ماشي الحال. انت اخذ على الفرنسي بعدك لانك انت عايش بفرنسا وبالمغرب. تحكي فرنسي ولا مغربي؟ نص نص. نص نص. اهلا وسهلا فيك محسن، شرفتنا على البرنامج. بشكرك انك جيت، منك عارف شو فيه. نورتنا حبيبي، شكرا. طمني كيف الامور معك؟ الحمد لله. يعني الحياة ماشي وكل شيء تمام الحمد لله. ما تزوجت؟ الساعة تزوجت؟ الساعة مازال. تزوجت ولا لسه؟ لا لسه. مازال. ناوي؟ ان شاء الله. ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله. كيف عايش مع الاهل؟ يعني عايش معهم يعني. نعم. الوالد والوالدة موجودين؟ شو عندك اخوة واخوات؟ عندي اختي، عندي اللي معايا دابا معنا في الدار، اما الاخوه اللي مزوجين زوجين. عندي رجاء، جمال. بنات كلهم ستات يعني تزوج؟ لا كاين جوج يعني بنات؟ لا دراري، دي غارسون. دي غارسون، اثنين صبيان. ولا لمحسن اذا بدك قول على صوت عالي خليه يفهم. محسن هيدي فرصه لإلك، قل له ليش جيت لهون واحكي له بصراحه بوضوح. انا اليوم جيت عندك باش نقول لك تسمح لي، ولكن هادشي اللي وقع دابا ما كنتش كاع ديرو لا على البال ولا على لا باش نتفاهموا على واحد الحاجه. غير اسمع باش تفهم. مشيتي عند امين قلتي لي هذا كنت كنشربو وكنت كنوكلو وكنت مسكنو في فرنسا. هادشي واش كاين؟ هادشي كامل كاين. كنت كتصرف عليا، كتوكلني، كنت كتشربني. ما كايناش هاد الهضره هادي كاع. كيفاش ما كايناش؟ وهو جا عندي قال لي في فمو. ما كايناش هاد الهضره. ما يكذبش عليا، ما يكذبش عليا. قال لي في فمو، قال لي انت قلتي ليه انت كنتي كتشربني وتوكلني ومسكني. سيدي الله يخلف عليك. هضره محسن، هضرنا ودوينا هادشي ما هضرناش فيه حنا كاع. هادشي ما هضرناش فيه. هادشي كيجيو يقولوا لي الدراري، كيجيو يقولوا لي الدراري ايوس. طيب هادشي انا ماشي كنقولوا انا، انت راك عارف وقلتيه ليه، انت راك عارف. هو جا عندي قال لي يا يوسف، قال لي كنتي كتوكلني وتشربني ياك اسيدي. ما تصدق كل شيء بيقول لك. كتخلصني واقيلا مخدمني يقول لي اللي بغا محسن. اللي عنده في المورا يقول لي بغا. واش يقول لي بغا؟ كيفاش يقول لي بغا؟ وانت كتقول ماشي غير واحد، قلتها 70 د الخلق، قلتها لكل شيء. دابا بقى عندك 100 دار صافي قلت لك انا كتهضر فيا. انا عرفوا دابا هادشي كامل اللي درتي وما بقاش قادك. محسن خليني اساله انا سؤال. انت قلت له لهذا امين انه انت كنت تاكلوا وتشربوا وتسكروا؟ ما كايناش هذا الحوار الكونفرساسيون، ما كايناش. ما حكيتوش؟ ما كايناش. المشكل اللي عندي مع محسن هو ياسين، هذا هو البروبليم اللي عندنا هنا. بس انت عم بيقول انك تكلمت عليه انك انت بفرنسا ما كايناش هذا الكونفرساسيون. بتسكنوا بتاكلوا بتشربوا. ما كايناش هذا الكونفرساسيون هذه اخذ على خاطره منها كمان. ما قلتش انت هالكلام. ما كاينش هاد الهضره هادي. ما كايناش ما حكي هالكلام. انا تسمع الكونفرساسيون. ما حكي هالكلام يا محسن، ما حكي. انت ليك لا انا قال له تسمع الايه الكريمه واذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا ان تصيبوا قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. لا ولكن يجيك 7 الناس ولا 8 الناس نفس الهضره كتقال. 8 الناس نفس الهضره كتقال، هذا كيقولها هذا كيقول نفس الهضره. يعني 8 الناس كلهم عليه. تعرف في مثل عندنا بالمشرق العربي بيقول توقع البقره وبيكتروا السلاخين. لما يصير في خلاف بيدخلوا كل الناس، كل واحد بيصير يجيب خبر وبيصيروا يكبروا الخلاف. الناس بينبسطوا انه يكون في خلافات بين الاخرين، بيبقوا يمكن عن حسد، يمكن ناس محسودين منك. هذا امين محسود منك ومنه لما كنتوا عاملين الكافيه وماشي الشغل. ايش يخبر؟ انا ماشي شغلي، انا يدوي يقدر يعطيني هادشي ساعه، اعطيني شي ساعه اخويا، اعطيني هادشي ساعه. رجع اللور شويه محسن، اعطيني هادشي ساعه. ايش قلت له؟ رجع اللور شويه. يعطيك شو؟ اعطيني شي ساعه يبعد مني. محسن ما بدك اياه. خلاص رجع اللور شويه محسن، رجع اللور شويه. حنا انا وياه يعني كافحنا. يعني السنين ما خرجناش كاع. طبعا ما كناش نخرجوا. انا ما كنتش كنسهر، ما كنتش كنخرج. انا بعرف شو الشغل. يعني اشتغل الخدمه. شو الشغل بالغربه يعني؟
كو دو ترافاي، يعني ما كاينش لا هادي لا هادي، لا لوح فلوس، لا لا لا, لا والو. يعني جمعت هذيك معكم البركه، فلوس. ديك البركه، قلت يلاه مرحبا سيدي انت صاحبي، مرحبا يلاه نمشيو نديروا هذا المشروع، نسترزقوا الله في بلادنا، يعني نكونوا حدا والدينا. خرج على كل شيء، خرج على كل شيء. بحال تعرف في قصيدة الشاعر الإنجليزي كيبلينج إف، اللي بيقول لابنه إنه يا ابني إذا عرفت كيف توقع وترجع توقف بتكون ساعتها رجل. بقى لازم تكون هيك. الحمد لله. الحمد لله انا يعني واقف، يعني الحمد لله كان يعني خدام، يعني كنجيب سيارات من الفواتور من الاوروب كنبيعهم في. لا ماشي. يعني هلا خلينا نرجع لموضوعنا احسن ما نطول الحديث. انا انا بحب انه الناس تتسامح والناس ترجع لبعض، بس لما يكون في امور مثلا في عائق، ما في حقيقه، يعني ما في شيء صادق بالقلب، احسن ما يصير في صلح. بس اذا انت بتشعر انه فيك تسامحوا وفيكم ترجعوا تبنوا هالعلاقه شوي وشوي، ترجعوا زي ما كنتوا، لانه كافحتوا سوا دين وبنت. يا سيدي الله يوفقكم. اللهم يمكن عم تتساءل بينك وبين نفسك وقبل ما توصل على الاستوديو مين ممكن يدعيك على البرنامج. انا دعوتك طبعا، بس شرف لي. بس هو في حقيقه شخص طلب مني ان ادعوك، عارف؟ ايه، لذلك يعني اكيد هذا الشخص انت بتعني له، مش انه شخص ما بيعرفك، شخص بيعرفك وانت بتعني له. بتحب تعرف من هو؟ يا ريت تطلع بهالشاشه. محسن لا غادي نمشي نحكي انا وياه. لا خليني احكي معك. تفضل محسن. لا هو اللي داعيني. لا انا داعيك مش هو. لا وش هو اللي داعيني؟ لا انا داعيك. هو فرجيك صورته، هقول لك شو هذا ما خصنيش نشوفه. لا ابدا. طب خليك اقعد شوي. اجلس حبيبي، ولو بطلتك الحلوه والجميله. ما تزعل، ما يعني كنت بالاول. اسمع لما دخلت مبتسم كنت حلو، بس لما هيك كشيت لا، خليك ارجع ابتسم. خلينا نحكي. هذا يوسف. لا حيت انا دابا ما غاديش نحكي. خليني اكمل. هذا يوسف، وانت عشت انت وياه بفرنسا 6 سنوات ببيت واحد. للاسف. دوماج والله. دوماج حيت هذا ماشي راجل. هذا ماشي راجل. هذا انت داعيني، انا غادي ندير لك الشوه اليوم، غادي نبين لك الصوره الحقيقيه ديالك. انت ماشي راجل. محسن خليني اقرا لك خليني اقول لك الرساله اللي بعت لك اياها حبيبي. بس خليني اقرا لك الرساله وبعدين امشي اذا بدك. شوف، هذا الشاب عم بيعبر بالرساله عن اسفه وعن ندمه. ما خاصوش يندم. ما خاصوش يندم، حيت هذاك الشيء اللي دارو ما غاديش يتحسب عليه حتى اليوم القيامه، ما غاديش يتحسب عليه دابا. نسيته انت يعني خلاص؟ لا ماشي ناسي، العافيه اللي فيا انا لداخل ما عمرها غادي تنسى داك الشيء اللي دار. هذا حول لي حياتي 180 درجه باش حولها 180 درجه. كنت عايش انا تما، عايش مرتاح. نعم. خدام. نعم. بلاسيرونس، بلا سي اس اس، بكل شيء. عطاني فكره دمرات لي حياتي. ايش الفكره؟ فكره ديال المشروع. فكره ديال المشروع. مشروع المطعم. مشروع مقهى، يعني المقهى. بس كان ماشي المقهى؟ ما كانش شغال؟ كان ماشي. وليش بعدين فشلته؟ هذا ماشي بنادم. هذا ماشي ديال الشركه، ماشي ديال العشره، ماشي ديال والو. هذا كيعرف غير يضيع الفلوس، كيعرف غير يشتت الفلوس، كيعرف غير يمشي يضحك مع اصحابه، ما باغيش يدير حياته، ما باغيش يدير اسره ويدير حياته. انا ضيعني معاه. لا ان شاء الله بترجع ما بيضيعك، ما حدا بيضيعك، انت رجال ما بتضيع. بس بعت لك رساله لازم اقرا لك اياها وبعدين انت قرر. بيقول لك: صديقي الغالي محسن، لا يعرف المرء قيمة ما لديه إلا حين يفقده. عرفتك في الغربة وكنت خير رفيق لي، وحين عدنا إلى الديار كنت أفضل صديق وشريك يساعدني على أن أكون أفضل. لكني نسيت كل هذا باندفاعي، وبدلا من أن أحافظ عليك وأساعدك
صرت عبئا عليك وتركت نفسي لصديق سوء استغل طيشي ليفرقنا عن بعضنا. حين لم أحافظ عليك كان عدلا أن أفقد كل شيء وصلت إليه وأن أدفع ثمن تفريطي فيك. علمتني الكثير ونحن معا، وحين ابتعدت عنك تعلمت من غيابك أكثر، ولما تعاملت مع غيرك عرفت أنك كنت الصديق الحقيقي في حياتي. محسن، أعترف أني ظلمتك وأعتذر لك أمام الناس جميعا، وأرجوك أن تعطيني فرصة لأستعيد صداقتنا الغالية، وأرجوك أن تسامحني، والمسامح كريم. هذا البرنامج اسمه المسامح كريم محسن. Ça m'intéresse pas. Il m'a piqué sur le dos, ce mec-là. يعني